السلام عليكم حبيباتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. انتم كتشاهدوا هذا الفيديو، انا رجعت لكم بعد غبورات طوالين. المهم اليوم جيت نعمل معكم هذا الفيديو ونشارك معكم لقطات من عيد ميلاد بناتي برنسيسات ديالي. المهم صدعوني، خصهم عيد ميلاد اللي ديال برنسيسات. انا هذا العام الصراحة ما كنتش ناويه، انتم عارفين ال bébé وما كنقدرش نخرج بثلاثة العيال، وخصوصا ال bébé صغير ما تقدرش تخرجوا، باقي صغير بزاف. المهم ما كنتش قادرة انني نخرج ونوجد لهم عيد ميلاد، فشريت كلشي من الانترنت، يعني من امازون او من والمارت او من بعض المواقع اللي صراحة كيوصل داكشي بسرعه، خصوصا امازون برايم. فاضطريت انني نشري كلشي اونلاين باش نعمل لهم عيد ميلاد اللي هو بسيط. الصراحة ما عملتش شي حفلة كبيره، فاحتفلت بعيد ميلاد ديالهم، وكما كتشوفوا الفرحة ديالهم وال package كيوصلوا للدار. طبعا هذه فرحه بوحديتها، كيخرجوا ما يستقبلوا داكشي ديالهم. بالنسبة للاشياء اللي شريت غادي نشارك معكم باختصار بعض الاشياء ونقول لكم الاثمنه ديالها، حيت بزاف ديال الناس يعني كيبغيو يعملوا فحال هاد الحفلات وهذا الشيء وما كيكونوش عارفين الاثمنه، فحبيت نشارك معكم. بالنسبة لاول حاجة نفتح معكم هي هذا الفستان هدايا اللي اختارت جوري ديالي. طبعا انا كنخلي بناتي هما يختاروا الاشياء اللي باغينها. بزاف الناس كيقول لك لا، غادي تفشحهم هيداك يتعلموا يختاروا بيدهم. لا، انا كنصح بان تعطيو لهم يعني يكون عندهم راي واختيار ديالهم، ولكن في اطار المعقول. ملي كنشوف الاختيارات ديالهم غلطه بزاف كنتدخل، وانما ملي كنشوف انا ما عجبتنيش وهما عجبهم ما عنديش مشكلة. المهم اما تكون شي في اطار لا معقول، يعني تكون في اطار المعقول وصافي. فاختارت هاد الكسوة هذه اللي كتشوفوها ديال البرنسيسه ارورا او الاميرة النائمه، فكيجي معاها كما شفتوا ال gloves ديالها وكيجي معاها التاج ديالها وديك العصا السحريه وحتى الاكسسوارات. فهذه هي الكسوة ديال جوري ديالي، وكانت ب 30 دولار من امازون. وهذه ديال جنى، طبعا جنى اختارت ديال ال princesse إلسا من فروزن، من هذاك الكرتون فروزن. طبعا هي déjà لبست عليها الكسوة فروزن في واحد العيد ميلاد ديالها، عملته ديال فروزن، لكن هذا ماشي هو نفسه. هذا كان احسن صراحة، وكان اختيار ديالها موفق، كان مزيون وجا مزيون. واخا انا ما كانش خصني نعمل فروزن، كنت خصني نعمل شي برنسيسه اخرى، وعطا الله البرنسيسات ديال ديزني، لكن هي اختارت إلسا. جا معها هذا ال cape هذا اللي كيلصق في الظهر، صراحة واعر مزيون، يعني تقول شي برنسيسه بصح. جا حليل وجا هيدا موراها، كيجي طايح هيدا في الارض، جا عجبني الصراحة بزاف. وهادوما ال gloves حتى هما او الوانتيس اللي جاو معاها، وجاو معاها حتى فحال دختاها الاكسسوارات وديك العصا السحريه وال crown، جا معاهم كلشي ديالهم، وتا هو ب 30 دولار. هادو بجوج بيهم من امازون. صراحة في المحلات ما كنلقاش فحال هاد الشكل ديال الفساتين، كنلقاو اخرين اللي معدلين من الثوب كيتقطع دغيا، يعني ماشي حقيقيين. هادو جاو صراحة الشكل ديالهم فحال ديال برنسيسات، مخدوم مزيون، يعني شوية فيه متقون شويه، وجاو لهم حليلوين صراحه، بجوج بيهم جاو لهم حليلوين. غادي نوريهم لكم كيفاش غادي يجيو عليهم. صافي، هذا بالنسبة لنا كنوريكم الاكسسوارات جوري، ما كنتش وريتو لكم. وبالنسبة للحاجات اخرين غادي نشارك معكم بعض الحاجات اخرين. هذا ال groupe هذايا ديال شنو اسمه، ديال الطباصل ديال plate وال cups وداك الشيء، حتى هو من امازون، كان كيعدل 22 دولار، كيجي فيه 16، كيجي فيه 16 ديال ال cup ديال الكؤوس، 8 ديال الطباصل صغار، 16 ديال الطباصل صغارين، 16 ديال الطباصل كبارين، وال napkin كيجيو فيه 20، وكيجي معاهم ديك ال table cover ديال ال cover ديال ال table، وكيجي واحد ال broche اللي مكتوب فيه العيد ميلاد البنوته او البنوته يعني اللي عندها عيد ميلاد، وكيجيو معاهم حتى الشموع كما كتشوفوا. هذا هو ال broche اللي قلت لكم ال birthday girl، وكيجي معاهم حتى كما قلت لكم ال napkin، وهذه مكتوب فيها happy birthday. صراحة هذيك اللي غنعملها في الحيط غيكون déjà مكتوب فيها happy birthday، فهذه غتحرف لي فوق فين نعملها في الاول. وهذا ديال الطاوله، الغطاء ديال الطاوله. هنايا كاين هاد التويشيات هادوما تا هما من امازون، هادو كيعدلوا 19 دولار علين 20 دولار، 19 وشي حاجه. كان فيها stickers، 130 stickers ديال برنسيسات. كان فيه هاد البراسليات اللي كتشوفوا، ولكن كانوا كبارين شوية الصراحه، كان خصهم يعملوا ال taille ديالهم صغارين، خصوصا انه ما كيتنقصوا ما حتى شي حاجه. جاو 10 هادو 130، هاد stickers 130 sticker. وهادوما حتى هما 10 ديال جابيرون ديال هذا ديال سوارت. وهادو ديك ال broche اللي كيتعلقوا هنايا، كل وحده د واحد البرنسيسه، برنسيسات ديزني كاملين عندهم هاد البروشات ديالهم. وبالنسبة لهادو ما جاوش معاهم، هادو بوحديتهم شريتهم من والمارت. هادو كيجيو الرسمة وانتينا كتلونها، كيعطيوك يعني الالوان بالنسبة للاطفال اللي بغى يلون ديك البرنسيسات. طبعا البنات هنا كيطولوا يدهم فرحانين بداكشي ديالهم. وهاد ال bags هادو اللي كتشوفوا، هادو حليلوين بزاف، ما جبرتهمش في امازون، هادو شريتهم من والمارت وتقريبا جوزو 6 ايام عاد وصلوا، لانهم جاو من البعيد، ما جاشي فيهم، ما جاشي حتى العنوان ديال والمارت. وبالنسبة لهاد البالون هادو حتى هما من والمارت كما كتشوفوا، ما جبرتهم في هاد الشكل هذا في امازون، جبرت عليك الكبارين. فهادو كانوا كيعدلوا 11 دولار من والمارت. هاد التشوباخات هادو كيجي معاهم هذاك اللاصق ديالهم. وهنايا كنا باش نبداو في التحضير ديال البوفي. هنا طبعا حتى الغد ليه يعني وصل داكشي كامل. هذا كان نهار عيد ميلاد الصباح، كان السبت وراجلي كان جالس، فكنا كنلصقوا هادشي. هذه اللي قلت لكم happy birthday، ما عرفتي فين نعدلها، كنت عاد كنشوف البلاصة ديالها. وهادو ما كنتش وريت لكم حتى هما وصلوا معطلين، هادو حتى هما من والمارت. ياه هادو ال boxes ديال البوب كورن، صراحة عجبوني بزاف، هادو عجبوني، ما كنتش لقيتهم في امازون، لقيت اشكال اخرى، كنلقى اشكال اخرى ولكن انا كنفتش على الافضل. هادو ال bags اللي قلت لكم عملت لهم فيهم ديك stickers، ديك ال bracelet، ديك ال brush، عملت ال crown البنات، عملت بعض الالعاب من الولاد، العاب هيدا صغارين اللي تسعوا في ال box. عملت هادوك اللي كي شنو كيسميوها هدايا، مزمار ياك، المهم شي حاجة بحال هيدا. بعض الاشياء اللي صغيرة اللي عاد تسع في هذا ال bag عملتها للعيال. وكنت هنا كنعوطهم، كنشوف الطريقة كيفاش غيجيو في البوفي، خصوصا انا ما عمرتش البوفي لانه كان عندنا حفلة مع حفله، عملت جوج حفلات في نهار واحد جمعتهم، فكان عندنا يعني اكل اخر او بوفي اخر. كان بوفي اخر غادي نشارك معكم البوفي ديال شعبانه، كان في نفس النهار، فما عملتش بزاف د الاكل في البوفي هذا. هنايا هذا هو الفستان او الكسوة ديال البرنسيسه إلسا، وهذه ديال ارورا ديال الاميرة النائمه. وفعلا جوري ديالي نعست ما فاقت حتى جاو يقطعوا ال tarte. الاميرة النائمة ما عرفتش تلبس الاكسسوارات ديالها، كنعوض لها داكشي اللي لبسته ما عرفتش تلبسو. صافي جاو لهم الصراحة الكسيويات حليلوين، البنات كاملين عجبوهم. وهنايا غادي نخليكم باش تبقاو مع لحظات من تقطيع ديال من الاطفاء ديال الشمعات، ومن بعد غادي نقول لكم الى اللقاء. هنايا كما كتشوفوا هذا هو شكل البوفي الاخير، جو الصراحة حليلو بسيط وفرح البنات الصراحة، فرحوا وتلاقاو مع الصديقات ديالهم واستمتعوا بالوقت ديالهم، وطفينا لهم الشميعات ديالهم. جانت 5 سنوات وجوري ديال 3 سنوات في مرة واحدة، حيت هما واحدة خلقت في شهر 2 واحدة خلقت في شهر 3، فكان ضروري نعدلوا لهم مع بعضهم. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Jana. Happy birthday to you. Are you one? Are you two? Are you three? Are you four? Are you five? Congratulations! وهنايا البنات صافي طفينا الشمعات ديال البنات، جانا 5 سنوات وجوري 3 سنوات. كانوا لحظات مزيونين. ان شاء الله في فيديو القادم غادي نشارك معكم حفل شعبانه والهدايا اللي عطيت للاطفال مناسبة ديال رمضان. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، دمتم في رعاية الرحمن والى اللقاء.